طيبون. السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة Original. شيخنا انا في المحل تاع بليده خوتي لونيس، عليكم السلام. toujours خوتنا سلعة تاع الكابو باش نتفاهموا. البارح دخلناها في بوزريعة ودخلناها في القبة، اليوم تدخل في بليده وفي رويبه، غدوه تعاود تدخل بوزريعه القبه، غير غدوه بليده رويبه، باش تدخل في دويره ثاني. يا خوتنا درنا شي قلوبه شي ديزنا فيها خو. المهم دايرين live واقي البارح. رحمة les hommes. حمودي. نعم. ما فهمش، ما نصيبوش يوم croisé. ما كاش croisé باش ما كاش هما ايدينا ما كاش. قلبتو ما تحت. قلبناهم كاع بالحبه بالحبه. صح معليش. الله يبارك. سلعه زرقاء كيما قالها يا قناع حفظ هو عبد الرحمن، حياك الله. اش عبد الرحمن يا طيبون يا عبد الرحمن، لاباس؟ الله يحفظك. ساعة الله يحفظك خويا اخو العيال، لاباس خالك؟ انا فهمتها يا اخو الساعة، الله دايما فهمتها يا اخو. اختنا السلعة غادي نخليكم في المول، خونا نخليكم في السلعة تشوفوا السلعة. رايحين نبداو المشكل السلعة هذا شوف. قد نبداو بال Gore-Tex هذيك واعرة هذيك. روح vérifie vérifie بعقلك، vérifie vérifie. معليش حمودي دير live. هذه خوتي هذه فيها هذه في القبة وراهي في رويبه، في القبة وراهي في بوزريعه، واليوم دخلت حانوت تاع بليده ورويبه، وغدوه ان شاء الله تدخل في تدخل في دويره ان شاء الله. هذه خوتي راه في ناس بليده اللي حوسوا عليها كاع، بعثونا في اخينا بليده اليوم دخلت دوكا. هذه خوتي في ال Gore خوتي ما عندكم عليها تصاور. هذه خوتي من 40 44 هذه première في ال Gore دوك ندير عليها فيديو خوتي. هذه كاينه شي حبات، هذيك خدي في الكاطا، هذه شعلدو دي كاطافوت خوتي، ديك شعلدو خوتي حبه كار ديك شعلدو ها. هذه خوتي ليك هذيك شاريك في اللي شعلدو كاطافوت. هذه في اللي هذه خوتي 41 42، هذه سلعه في بليده 41 42 خوتي. سيف الله يحفظك خويا، لاباس خو؟ هذه غيبه خويا سيف، طال غيابك. يا ماشي مشكل اخينا سيف الله يحفظك. زيد شوف زيد واش نزيد؟ عندنا هذه حبه في ال quarante et demi. هذه حبه في ال quarante et demi خالتي السلعة هذه تفهموا راهي في حانوت تاع بوزريعه دخلتنا البارح، وراهي في القبة، ودوكا راهي في بليده، العشية مول العصر مول نكون هبطوا لرويبه ان شاء الله، وفي الليل تدخل حانوت تاع القبة. تسمى السلعة هذه اليوم تكون خمس حانوت، وغدوه ان شاء الله تعاود تدخل سلعه جديدة في القبة في بوزريعه ان شاء الله. هذه شوية les pointures يدي، هذه عندنا حبه، هذه كاينه حبه 40 et demi. هاليك عشاق ال 40 et demi خوتي، مرحبا بكم اخي. انا بالصفحه الله يحفظك تاعك. هاليك خوتي بليده Air Max، خلصنا كاع بليده في Air Max. الصباح ما يقلبوا عليها. مرحبا بكم. تيام حمودي تيام. دخلت تيام، دخله عندي تيام، دخله هاي دخلت تيام black دخله تيام. هذه huit et demi، هذه huit et demi خوتي حبه هاي لي. اسمع هذه غير doubler منها، هذه غير doubler بيدما عمر maximum اخو هذوك الفا. ثم غدوه كاين arrivage، ثم غير غدوه تدخل لكم سلعه واحدة اخرى، 40 حبه واحدة اخرى ثاني. اسمع كل يوم يكون نهار يكون جديد. هذا بحال تاع بليده خوتي، هذا خوتي بحال تاع بليده هاولي، هذا خوتي محل تاع بليده، هذا حانوت تاع بليده خوتي. واش هذا محل تاع بليده خوتي الله يبارك. ها هذا خوتي محل تاع بليده خوتي، ها الله يبارك الله يحفظك خو. هذا محل تاع بليده، هذه في كيس ماير، هذه normal فيه حتى 43، من 40 et demi حتى 43. هذه 40 et demi 41 42 42 et demi 43. هذه خوتي في الكيس ماير، هاي لك خوتي. هذه خوتي في المحل تاع بليده، هذه هي عالمية خوتي. ومازال اسمه هذه جوج حبات، هذه تلبس تاع بنات huit et demi. هنا نشوف فينا في الباجا ولا هذه pour femme، تلبس pour femme هذيك huit et demi neuf. ولا انسان شرا مرتي ولا مرتي ولا اختي ولا يالي خاوتي شحال شابه هذيك huit et demi، ولا بنتي huit et demi neuf شحال شابه هذه خاوتي 97 هايليك. هذا محل تاع بليده. هذه كاينه حبه huit et demi خاوتي في ال cadet. هذه واعرة بزاف خاوتي. زيد شوش دوك نجيو 95 Ultra، نبداو بال Ultra هذيك. عدد ثلاث حبات في ال bleu هذيك. هذه خاوتي كما هذه لبسها ليا البارح، هذه لبسها حبه البارح، واحد كل يوم عجبتني بعتها له من رجلي والله غير نحب. ترابوس. قال لي اخي نحيها نديها. شابه شابه. même في التوصيل مشات fort. ابي قلت جيت حبه 43 ديتها انا، نحيها لي السيد. خاوتي حبه 42 في بليده، هذيك ما كنت لابسها البارح انا، والله سيد بعتها له من رجلي هذيك. السميله تاعها. حبه خاوتي 42 هذيك، la pointure 42 خاوتي، هايلي ديك ديال اديداس خاوتي ليه. هذه حبه ما تلاقاش كاع معاها، يا الله ما تلاقى معاها لا، واعرة واعرة خاوتي الخدمة ليه. يعني وانو قال راهي في بوزيد. لو حبه باعوها التوصيل وحبه ديها لي يردوا هذيك وردون، كان ديتوش هذيك حبه وردوني، ربح لي العيب يا اخو، هبلني عليها والله غير هبلني عليها. يا شحال la pointure؟ 42 et demi، 43 و 47. قعدنا في ال ultra، هذه ثلاث حبات بليده، 42 et demi، 43، 40، هذه في ال ultra خاوتي، 95 ultra حتى فيها حتى 46 خاوتي. في ال ultra فيها شي حبات بالك الجري. لا ريت اصلا ما كاش. 40 et demi. ما جاش سوري، ما جاش. هذه خوتي 40 et demi. هذه 41. 41 و 42، 41، 42 في ال ultra خوتي 95. السلعة هذه خوتي خدمناها في التوصيل، خلاص مشات لنا، خدمناها خوتي. السلعة دخلت في حوانتنا كاع، الحمد لله يا ربي. وغدوه عندي انا باش غدوه عندي جديد خوتي، مازال عندي سلعه مازال. عندنا زوج حبات في الناس 39. 95 خوتي، جوج حبات هاي ليك. هذه خوتي هذه دخلت غير بريد هاد la couleur خوتي، شحال شابه هي. جوج حبات خوتي 95. هادي ثلاث حبات خوتنا 8 et demi. بس خوتي دوك نديكم فيديو هكا تشوفوا سطحيا باك. عندنا حبه هادي في البلاصة ان شاء الله خوتي، عندنا ديال البلاصة خوتي la pointure تاعها 41. هادي في القبة كاين 42 خوتي، هاي في البلازر حبه 41. هذيك في الطايوين هذه شحال؟ حبه في 41، حبه في 41. حبه 41. حبه في 43. وحبه 43 خوتي. تواصلوا خوتي، دوك نديكم عليها فيديو تشوفوا بعقلكم خوتي، دوك نديكم عليها فيديو تشوفوا بعقلكم. حبه 41 même Lacoste عندنا منا يا خوتي Nike، دوك نديكم عليها فيديو خوتنا. اليوم ثاني دخل لنا سلعه في المحل تاع رويبه ثاني اليوم ترقبونا. شحال la pointure؟ هذه 7 et demi. هذه حبه 37 et demi خوتي، هذه فلوان خوتي، vrai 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 شابه خوتي، ديك تلبس تاع بنات. مروان وشنو فلوان مروان؟ هذيك السيفاسه شابه ثاني. هذه في 39. 39. وهذه في 40. هذه تلبس تاع بنات خوتي، تلبس 40 ولا تلبس 40 لاشيتشي هذه. هذيك تلبس ديال لباسه خوتي، هذيك 40 لباسه، هذه سي 27 خوتي. واش دايرة؟ هذه جماعة عجينه يا هذيك مخدومة خوتي. صح عندنا ال zone هذه ما وريناهاش. هذه 43 واقع، 43 واقع. هذه 42 et demi. Basket femme 37 عندنا في الحوانتي كاع، عندي 37 عندي في الحوانتي كاع basket femme. شو gommé كدايا. Basket femme 37 عندي، يعني الحوانت تاعي كاع عندي بليده، عندي رويبه، عندي القبة، عندي بوزريعه، اديداس فيها 37. هذه ثاني تاع بنات اللي شحال شابه فيها 37، عندي جوج les modèles. هذيك ال rose فيها 37 ثاني. عندنا بلازر حبه شابه. 41 شابه دي بلازر. واعرة بلازر. الله يحفظك، دوك ندير فيديو. خاوتنا نحبكم كاع في الله، خاوتنا مرحبا بكم في محل تاع بليده. رانا هنا خوتي في المحل تاع بليده، live خفيف ظريف خوتي باش ما تكرهوش منا. نحبكم كاع في الله خوتي، شرفونا بحضوركم خوتنا في شركة Original شيخينا. نتلاقاو في المحل تاع رويبه خوتي ان شاء الله. نحبكم كاع في الله خوتي، رجاله، السلام عليكم.